حكوا قنورة بشام، شو تردين هسه انت؟ بالعظام. كظفت الشوارع. ما يجي نروح للعون. والعرس عرس يا عرس. عندهم كل شيء. ما لك غرض كل شيء، وش لك علاقة اصلا؟ شو لك غرض؟ لا تتغزلين بي، ما اتغزل بيك وما اريدك. خوش. ما اريدك عيني، عود لا ابن عمنا ولا هيات، ولا تحكم علينا، يلا لا نعرفك ولا تعرفني. وهسه انا ايش سويت لك؟ راسك مصفح. انت راسك مصفح. لابسه عيل اليوم نعمه. شنو اطلع له نعالة، عود نشتري له همزين، طلع له 15، نشتري له شخاطه. لا كيفك، لا كيفك، هسه شنو قلنا؟ لا كيفك، لسانك ها طوله ياكل الشبي. اي ناكل الشبه وشني؟ كون سرطان بهالوجه. السرطان بقلبك، كون يطيح ما بمعدتك. كون بباب معدتك وبقلبك. كون باب معدتك، كون من ناحية من الحسين، كون كله ظل بالفراش، كله شمط على وأكبر. ترى بالعباس انا هكذا شموت تموت. انا خوش هذا. قبل كنا قرد معصعص. إيه، قرد مع ام الدكسن دي ابو الدوني. نشرب توكسين، يلا رايحين للدم نشتري خطاف. كبير لي، اوه ماي جاردن، يا الهي سبطي.